إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. نريد أن نستقيم كما أمر الله، وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. العلماء يعرفون الاستقامة فيقولون سلوك الطريق المستقيم من غير ميل عنه لا يمنة ولا يسرة بفعل طاعة الله وترك ما حرم الله، والثبات حتى الممات، الثبات حتى نلقى الله عز وجل. متى العبد استقام بشر بعدها بدار السلام. الله عز وجل يقول إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات، بالله اسمع وتأمل، إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم. هذا المستقيم يستغل وقته من طاعة إلى طاعة، ومن قربة إلى قربة، من صيام إلى بر، ومن بر إلى عمرة، ومن عمرة إلى حج، ومن حج إلى دعوة. حتى النوم عبادة، يحتسب نومته كما يحتسب قومته. فمن أجل ذلك أحبابي في الله نستقيم على أمر الله. ومن أعظم الناس الذين يستغلون هذه الأوقات المستقيمين على أمر الله. لماذا؟ لأنهم عرفوا حقيقة هذه الدنيا. الله عز وجل ختم هذه الآية بكلمة أفلا تعقلون وما الحياة الدنيا إلا لعب وله وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون. ثمرة من استقام على دين الله عز وجل وهو في الدنيا، الثمرة الأولى الراحة النفسية التي يجدها والطمأنينة والحياة الطيبة. الله عز وجل يقول الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. والله عز وجل يقول من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. حياة طيبة وما عنده ريال واحد، حياة طيبة كما قال الله عز وجل. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.